باش يحب التن، يحب السردينه، fruits de mer. تن بالسردينة. مايونيز. كل شيء يتحط فيه معناتها. خير وبركة خويا، المحطة هذه محطة خير وبركة هذه. انت باش تنصحني؟ باش يحبوه. قولوا برا fruits de mer. هاي. تحب fruits de mer؟ نعملوا fruits de mer. Fruits de mer. بسم الله الرحمن الرحيم. بس. هذا قرنية وسيدي وقربات خويا. بالضبط. Donc عسلامة. Yes. مش انتم برك جاو برشا جاو صوروا. هذه محطوطة على الفيسبوك هذه. العالم مجمع يتفرج فيها الكابينة هذه. فهمت صاحبي؟ تعرف مع شكون تحكي انت؟ قل لي. اقرا الشهيد وشوف. سي المازري نور الدين. انشد عليه في تونس تقول لك شكون هو المازري نور الدين. Association internationale de boxe amateur، boxeur en plus. تو مدرب تو. تو الدربة؟ تو مدرب. تو جيتني وقت تدريب علينا على اعصابي انا خلاص. لا ça va c'est bon مريك. عملنا بالقرنيط والسيد والكربات. هو ذي création تاعك خاطر normalement لبليبي باش يجي juste. انا برك بالضبط برك عامل لبليبي بال fruits de mer. اما فما فيه عندي طن، عندي مايونيز، العظام، يعني زيتونه، السردينه. هو انا base بالسردينه. حتى واحد نعمل بال fruits de mer. انت برك هذايا. انا برك فني. هذا الاختراع نتاعك، ابتكارك. نتاعي انا خويا، انا نطلع القرنين، نطلع السيبي، نهبط الدنيا كل نصطاد بالمقله ونعمل الكليونات. بريك. تعمل لف ولا Yes. وعندنا برشا انواع عمل وانا.